يوم توحد العرب فقطع العصب الرئيسي للحياة عند الغرب. صوت القاهرة صدع من سوريا، الخليج والعراق ولبنان يقطعون البترول. زلزال سياسي عالمي أذل الغرب وانتصر العرب. 66 عاما مضت على العدوان الثلاثي على مصر ووقوف العرب صفا واحدا وخيبة أمل ثلاثية من نصيب فرنسا، بريطانيا وإسرائيل. ذكرى الحلم الذي يريد العرب تكراره. العدوان الثلاثي. لتلك الحرب أسباب كثيرة، منها ما هو معلوم بحكم مرور عقود عليها، والبعض الآخر ما يزال في الأدراج المغلقة. مواقف جمال عبد الناصر وهاجس القومية العربية يعد أبرز أسباب العدوان. لم تعترف القيادة المصرية وقتها بإسرائيل، وأكدت مرارا على أن الوضع في فلسطين هو حالة استثنائية ومؤقتة. الدعم المصري اللامحدود للثورة الجزائرية ضد الاحتلال الفرنسي، خاصة عبر إذاعة صوت العرب التي مثلت آنذاك غرفة عمليات الثورة الجزائرية من مصر. تأميم الشركة العالمية لقناة السويس المصرية وتحويلها إلى شركة مساهمة مصرية بعد رفض البنك الدولي والغرب تمويل مشروع السد العالي. قرار اعتبرته بريطانيا التي احتلت مصر لمدة 70 عاما بمثابة إعلان لحالة الحرب من جانب مصر. حفرت القناة في القرن التاسع عشر وكتبت ملكيتها آنذاك لشركة فرنسية بريطانية. اتفقت كل من بريطانيا وفرنسا مع إسرائيل على أن تقوم القوات الإسرائيلية بمهاجمة مصر أولا، ثم تقوم بريطانيا وفرنسا بالتدخل وإنزال قواتهما في منطقة قناة السويس. ليل يوم الثلاثاء 30 من سبتمبر عام 1956 نفذت إسرائيل هجومها الجوي على سيناء، ثم ما لبثت كل من بريطانيا وفرنسا أن دخلتا في العدوان. بدأ قصف المدن والقرى المصرية ونشبت الحرب. هنا القاهرة من دمشق. الجمعة 2 أكتوبر عام 1956 صدر عن القوات المصرية البلاغ رقم 14 جاء فيه: في الساعة 11:15 صباحا غارة جوية على قرية مصرية في أبي زعبل وعلى أجهزة إرسال محطة الإذاعة المصرية سبب عطلا فيها وبعض الخسائر الأخرى التي لم تحدد بعد. وجهت الطائرات الفرنسية والبريطانية ضربات جوية طوال اليوم الثاني والثالث من أكتوبر. ضربت إحدى الغارات هوائيات الإرسال الرئيسية للإذاعة المصرية في منطقة صحراء أبي زعبل شمال القاهرة. وقبل أن يلقي الرئيس المصري عبد الناصر خطبته أسكت إرسال الإذاعة المصرية، ولكن إذاعة دمشق قررت أن تكون صوت مصر، فكانت حاضرة لتعلن على الفور نداءها: هنا القاهرة. ومنذ أن أعلن جمال عبد الناصر تأميم قناة السويس انعقد المجلس النيابي السوري فورا، وصدر القرار بالوقوف إلى جانب المصريين حال تعرضهم إلى أي عدوان محتمل. تشكلت الهيئة العربية السورية لنصرة مصر بمشاركة جميع الأحزاب السورية، وخرج السوريون من المدن والأرياف للمشاركة في مهرجانات يوم مصر. مجال الاعتداء بدأ في التوسع، فبعد أن تأكدت القيادة الأنجلو فرنسية بقبرص من خلو مسرح العمليات من الطائرات المصرية، اتسع مجال التمهيد الجوي ليشمل أهدافا مدنية. العرب يد واحدة. حظيت مصر بتأييد عربي عارم، بالرغم من أن هذا التأييد اتسم بطابعه غير الرسمي، فقد كان العرب إجمالا إلى جانب المصريين. تفجير الضباط السوريين لخط أنابيب التابلاين الذي كان ينقل البترول العراقي لأوروبا مثل ضغطا كبيرا على المعتدين، وكان ذلك بمبادرة ذاتية منهم وليس بأوامر رسمية، حيث اتخذوا خطوات جريئة دفاعا عن مصر. فحين بادرت سوريا بقطع خط أنابيب البترول تضامن معها العراق ولبنان والخليج، وعزموا على تدمير الأنابيب التي تغذي قوات العدوان والدول الأوروبية لمنع وصول مصادر الطاقة لهم. كانت سوريا تحصل على 64 مليون ليرة في العام، أي 175 ألف ليرة في اليوم لمرور النفط في أراضيها. استمر توقف البترول 129 يوما من 3 من نوفمبر 1956 إلى 12 من مارس 1957.
خسرت سوريا وحدها خلال هذه المدة 22,750,000 ليرة سورية. ليصرح رئيس الجمهورية العربية السورية حينها شكري بيك القوتلي إن سوريا على استعداد لأن تتكبد أضعاف ذلك المبلغ بكثير في سبيل رد يد العدوان الآثم على مصر. صمود مصر والعرب والحركة السياسية العربية مثل أهم أسباب توقف العدوان والحرب. أمريكا لم تكن راضية عن الأسلوب الحربي البريطاني، كما خشيت أن يؤدي إلى خسارة مصر تماما لمصلحة الخصم السوفيتي. التدخل السوفيتي على خط الأزمة وتأييده القوي لمصر وصل إلى حد تلويح الزعيم السوفيتي خروتشوف باستخدام السلاح النووي ضد دول الغرب. مع نهاية يوم 22 من ديسمبر وبقرار من الأمم المتحدة، انسحبت آخر القوات البريطانية الفرنسية الغازية من بورسعيد. أما القوات الإسرائيلية فبقيت 3 أشهر أخرى قبل أن تنسحب أيضا من سيناء وغزة. زلزال سياسي خرجت منه مصر منتصرة مرفوعة الرأس، نجحت في تثبيت قرار تأميم القناة، كما تم إزالة التمثال دوليسيبس الضخم المنصوب عند مدخل قناة السويس، موجهة بذلك ضربة معنوية لقوى الاستعمار القديم. أما الخيبة الكبرى فكانت من نصيب رئيس الحكومة البريطاني أنتوني آيدن، الذي اضطر إلى الاستقالة عقب الفشل والإذلال التي تعرضت له بريطانيا، ولتنتهي بذلك فترة من تاريخ العرب التي تميزت بوحدتهم.